السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوصفة ديالي هذا النهار هي عبارة عن كيك المول العجيب كريمة ديال الحامض. طبيعة الحال الوصفة سهلة، المكونات ديالها موجودة عندنا في الدار. اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش اللايك والاشتراك في القناة. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للمقادير والطريقة ديال التحضير، خليكم معايا. بسم الله، غادي نبداو ان شاء الله الطريقة ديال التحضير. المقادير اللي هي المعتادة في الغالب اللي كنعملوا بها الكيك العادي. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات يكونوا بالحراره ديال المطبخ. عندنا كاس الزيت وكاس السكر، واحد العلبه ديال الياغورت بالنكهه ديال الفاني او البنه كيف ما بغيتو، مبشور واحد الليمونه حامضه. عندنا الخميره الكيميائيه عندي 16 غرام، والدقيق طبعا، وواحد الفانيليا وقيس هاد الملح زيتوه. غادي نبدا في الطريقه ديال التحضير. غادي في واحد الاناء غادي نحط البيضات، نضيف عليهم السكر والساشي ديال الفاني طبعا. هاد الكيكه كتكون محبوبه عند الكبار والصغار بالكريمه ديال الحامض، والحامض معروف يعني واحد الماده هي منعشه لا في الرائحه ولا بالمذاق. دابا كنطلع ديك البيضات حتى كيولي اللون ديالهم ابيض، كنخدمو مزيان بالطرابه الكهربائي، ولا ما عندوش يستعمل غير اليدوي. كنستمر في التطراب ديال البيضات مع السكر والفاني. كيف ما كنقول دائما، من احسن البيض يكون بالحراره ديال المطبخ باش ما كتجيناش الكيكه هابطه. كنستمر في التطراب، واللون ديال البيضات بدا كيتغير. مثلا اذا جا عندنا شي ضيف هيدا على غفله، ممكن نوجدوا هاد الكيكه هذه بسرعه، كتجي مزيونه في الشكل وحتى في المذاق ديالها كيجي رائع. صافي، دابا اللون ديال البيضات تغير وضاعف الحجم ديالو. غادي ندوزو نضيفو باقي المقادير. كيف ما قلت عندي واحد العلبه ديال الياغورت، كيعطي واحد الهشاشه للكيك. ممكن نعوضوه بواحد الكاس الحليب او العصير، لكن الياغورت احسن. مبشور ديال ليمونه حامضه او قشر ديال الليمون الحامض، كاس ديال الزيت، ما عامرش، تقريبا كاس الا ربع يداك ديال الزيت نباتيه طبعا، قيسه ديال الملح باش كنعاودو غير الذوق او المذاق ديال الكيكه. نضرب شويه باش كنمزج ديك العناصر اللي ضفت. كاين اللي غادي يقول لي نتينا كتطربي البيضات عفوا كتخدمي بالطراب. نقول لكم انا الكيكه ديالي من اولها لاخرها كنخدمها بالطراب، حتى ملي كنضيف الدقيق، وهذا كتجيني كيكه مزيونه. كنستعمل شي
شي معلقه اولا هذا بيدي كنستعمل طراب من الاول حتى الاخرين نتوما غادي تشوفوا. دابا غادي نضيف الدقيق، ضفت المرحله الاولى الدقيق كنطرب شويه، عاود كنضيف باقي الكميه ديال الدقيق. هي انا خدات لي تقريبا واحد الكاس ونص باش ما كيجي ديك الكيك داير يجينا خفيف شويه. الا ضفنا ما ضفنالوش الدقيق بزاف كيجينا خفيف. انايا غربلت ديك 16 غرام ديال الخميره الكيميائيه البيكين باودر حيت كيكونوا فيها ديك الحبيبات وكيخسروا لنا الكيك. فكنزيد الكميه اللي باقي خصني ديال الدقيق وكنطرب عادي بالطراب الكهربائي. العجينه وجدت ديال الكيك ما خفيفه، ما جاتش ما عملتهاش ثقيله بزاف، خفيفه. انا استعملت هذا المول هدايا ديال الكيك اللي هو المول العجيب. بطبيعه الحال نتوما كيبقى لكم اختيار كتستعملوا اللي على الذوق ديالكم. كنفرغ ديك العجين في المول. الفران طبيعه الحال عندي كيسخن على 180 درجه. الفران بالدرجه الحراره العاديه اللي كنطيبوا فيها الكيك كيف ما العاده. كنفرغ ديك العجين في المول، كنقادها طبعا كنساويها. صافي الكيكه او العجين ديال الكيكه هو واجد. دابا غادي ندخلوه الفران. كنحاولوا نخبطوا هيدا شويه على سطح العمل باش كيتقاد ديك العجينه كتجي قياس واحد. دابا كندخلوها الفران حتى يعلى الكيك ديالنا طبعا، وعاد كنوليو نشعلوا من الفوق كيتحمر كياخذ ديك اللون الذهبي. عاد كنخرجوها. دابا غادي ندوزو نوجدوا الكريمه اللي غادي نعمروا بها الكيك ديالنا. راه واحد الكريمه عاديه بالحق ما شاء الله، جات المذاق ديالها رائع. عندي هنا نص لتر ديال الحليب، عندي نص كاس ديال العصير ديال الليمون الحامض، وهنا عندي الروح ديال البرتقال او النكهه ديال البرتقال، نقولوا عليها النكهه ديال البرتقال. وعندي واحد الفلان بالنكهه ديال الفاني. عندي معلقه السكر، وعندي معلقه ديال عفوا جوج معالق السكر ومعلقه ديال النشا ومعلقه ديال الحليب بودره نيدو. ممكن تستعملوا اي نوع الحليب عندكم. هنا في هاد الكاسرونه حطيت نص لتر ديال الحليب، غادي نضيف عليه جوج معالق السكر، معلقه ديال النشا ومعلقه ديال الحليب بودره. انا كنضيف المقادير كلها من غير ديك النكهه ديال البرتقال. ما توفرتش عندي ديال الحامض استعمل ديال البرتقال. وكنضيفوا هذا الفلان نكهه الفاني. كنخلطوا ديك العناصر مع بعضياتها باش ما كيبقاش ديك النشا ولا الفلان مكورين هيدا في الحليب، باش ما نحطوهم على النار ما يبقاوش مكورين هيداك عملوا لنا ديك الحبيبات. صافي كنضيف ديك نص كاس ديال العصير ديال الحامض. العناصر هاد المقادير كلها كنضيفوها مع بعضيتها، لان اذا ضفنا العصير على الحليب مثلا هو كيسخن او على الكريمه كتكلكل ديك الكريمه تعطينا واحد الشكل ماشي مزيون. صافي كنحطها على النار كنبدا كنخدمها، نحركها هيدا بالطرب اليدوي باش ما كيتحرق ليشي وما كتلصق ليشي في الارضيه ديال الكاسرونه.
بدات كطيب الكريمه، بدات كتوجد. هذا الشكل ديالها بعد ما زولتها من فوق النار. كتبرد لنا غير شويه، وكنضيفوا ديك النكهه ديال البرتقال غير شويه ماشي بزاف. هاد القطيره صافي وكنحركوها، كنخليوها حتى كتبرد شويه. الكيك ديالي انا خرجته من الفران، داك هو الشكل النهائي ديالو. خليوها غير كتبرد شويه، وديك الساعه كنبداو كنعمروا ديك الكيكه. انا هنا بديت كنكبها كنعمر بها الكيكه ولا الوجه ديال الكيكه، كتجي ممتازه. بطبيعه الحال كنقادوها. ممكن تعملوا اي كريمه نتوما كتفضلوها. الا ما كيعجبكمش الحامض ممكن تستعملوا الكريمه ديال الشوكولات، ممكن تستعملوا اي حاجه نتوما كتجي على بالكم وكتعجبكم. بطبيعه الحال كتزينوها بالذوق اللي بغيتو نتوما. كنستمر كنقاد ديك الكريمه ديالي على الوجه ديال الكيكه ديال مول العجيب. خليتها تقريبا واحد 5 ديال الدقائق، ما دخلتهاش الثلاجه. دابا كنزوقها بديك الحبيبات ديال الشوكولا اللي كنستعملو في الكوكيز، غير باش كنكسروا ديك اللون كنعطيو واحد المنظر. هنا ممكن تذوبوا الشوكولات وتزوقوا به، تعملوا به اي حاجه نتوما بغيتو، شي زويقه يعني زويقه اللي بغيتو نتوما كتعجبكم. انا فضلت غير نحط هاد الحبيبات هيدا على الوجه ديال الكريمه باش كنكسروا ديك اللون هذاك. دابا غادي ندخلها الثلاجه، غادي نخليها من 2 سوايع حتى ل3 على ما تبرد هيدايا، وديك الكريمه كتشبر في راسها مزيان. صافي وهذا الشكل النهائي ديالها. كنتمنى الوصفه د هذا النهار تعجبكم، وما تنساوش اللايك والاشتراك والدعم ديال القناه. ونتلاقى معكم ان شاء الله في وصفات اخرى باذن الله، من الوصفات السهله والبسيطه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.